اي هذا وقت حبيبه القلب والريه والفشه والمعاليق والتكه والكباب والمعلاق. ادري حبيبه لو مطعم متنقل. هسه لو حصل اسمها كان ارتاحيت. هسه مو باللازم اسمها، تعطيني رقم موبايلها بس. يلا رقم السيارة، رقم الشاصي، ماكو. اجتي احبك حب احبك. اخ لو لابس المناظر، ما جايب المناظر. يا الله. ولك ايش بيك؟ اثول واقف بنص الشارع. يما قلبي، اخ قلبي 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 شبيه، قلبي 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 شبيك. لا لا انا بعد ما اقاوم، راح اموت. اي راح اموت. وعساك. ليش؟ ليش كبدي؟ ليش؟ ليش يا قلبي الهابط بالعشق والهيام؟ هابط؟ نابض، نابض بالعشق والهيام. انت افتهمتيني غلط، بس وقفي انزلي افهمك. اصلا انا اريد اقول هسه عرفت هاي البنية تحبني تموت علي، بس تبيع ثقل علي، وداعت امي اجيبك ابيجيبك، بس ما حد يقدر يقاوم جاذبيتي. انا بنظره واحدة اوقع 20 بنيه مثلها. بس يلا قلت لك اجيبك اجيبك، لك اجيبك للدروب، قلت لك اجيبك، عليك تراهنيت ما اريد غيرك، اجيبك للدروب، قلت لك اجيبك. الله. عليك تراهنيت ما اريد غيرك، لا تتحاجر وياي. عيني يا البلام، البلام مالك حدر بينا، وين راح نوصل؟ للفاو للفاو. يبو يبو اروح للفاو، شو اقول لرجلي؟ راح للفاو ويا من رحت للفاو؟ على كيفك مو ثبرتينا ثبر؟ إيه ما سمع يقول راح تروحون للفاو وانتي صدقتي بيه؟ عيني يا البلام، ما عندك مردي مجذافة توقفن البلم؟ طلبها مني حج رزوقي ونسيت ارجعه. انقر، ما عندك الذبه وتوقف البلم؟ شلته من البلم ونسيت ارجعه. لعد ما تقولي انت شلون صاحب كار؟ غير تدير بالك على مهنتك؟ بالله رجاء بلا اسئلة، خلوني اشوف شغلي. هسه رجلي لو سمع مسيسه بالمي ما يقول له يا من شتي ومنو سيسك بالمي؟ كافي يا مرة، خبصتينا برجلي برجلي برجلي، يبو كنا مثلك. شنو خبصتينا؟ انتوا رياجيل، انا مرة وقاعدة بنصكم. ترى اذا ما تسكتين هسه اذب زرق بالشط وارجع سبح واعوفكم وحدكم. يلا عيني طول شوية خلق وقول يا الله. هذا شلون مصباح اكشر صاعده بهذا البلم العاوي. انت لو سكتين هواية احسن، خلي بالك تشوف لنا صوره حل. اسكتي.